استما دايتما يمزران ديماناين متبادوت متمازيغت ريت سورفن نو سنايا يديوني بدا بزيز ويجي سلخاطرينو ولا إني كليسينا وليتينان كل ميلان تاغوري إلى تيجيرا لكل بداية نهاية أيتما استما دايتما مزران ديماناين نتبادوتين وغليوتو والسند يفليي نغد نقرا ديدي يات تيفاوت مقور نختو درت نقرا ديدي يوغبالو نتيسي يتكيسني ريفي فتاسا دول ولا إني اور طف أسفار ولا طف مستين التران ولا كران تدوسي للزر مستين ترار استيغان دو تمتنت تالي الطن أفغان دمد درسي عزان دو ما يحمل دمرقس الطد نتاسا دماحي الطد نتاسا غصد السنة دايتما تداي تماروتينو تالي يرون تيويت تمتنت لراخ كل ياوي صرف صغيلي كلو صغي قلن تداس دوا كان تداس غيلي غراسولو من يقير أبلا ما يسن منوك لقين الدنيا تراس ويسن ميدير تبضاياخ طالي يطون تبضاياخ يبضاياخ بزيز نكي ديو غبالو اللي سني غوري تغارم ستيغان تماروتينو نغد يمي اللي تيوي تمتنت أس الخميسة ديزرين ليغان أس أم قورو غوس قواس نصيبو فضان سيمراو نغد 2020 وكان يتما سوا فضان سيمراو نغد أسقواسا دو 2020 هن القوت مقيس يدان سدو وكال القوت مقيس يمودان ستمازرت يضني استيغان دو وكال يقوت نوك يقوت نوك يقوت نوك يقوت نوك يقوت نوك يكوفا نغد تيكافوتين نغد الخزانات نتايسي توسنا تمازيغت ليغ يفلن كلو يسقواسنا وين سقواسا البهرة غير السنة كردو السان أي كان نقر تمارو تادينو غماس الإقليم تزنيت اللي كان يغبالو النيغ اللي غد سويغ أي غيس الصرح ربي الحمد لله تدا أرتتنوال غريفة السنينو اللي غيوصى ربي إيمان نس حضر غاس نحسنتين تملان ربي فلاس استيني ربي خطور تيتنس ني خرادو السنة كان نقراس ديال غبالو يضنين نتايسي ديم ديالن ديوالي وندرنين التيغان دوالي كلو السن يمسفليدن من الراديوات كلو نغد الإذاعات كلو نغد صدرار كلو تيغان ديقلنو متان الحاج أحمد سالم بورحيم اللي تيوي يتمتن حتى نتا ليمود أس يقضم وصل الحد كراض
غيناير نصيبو فضان دسيمرة وديان نغد ألف 2 يناير 2021. نيغ يغبولا هاد السين تماروتينو تملا نربي فلاس الحاج حماد سليم بورحيم تملا نربي فلاس ما خسلتو في زودي غبولايا أديسن تقاورت تسلت يمدياتن تسلتي ثلاسين تسلتي واليون ميمنين دي واليون درنين وكان كاين اللي غيت دات ماروتينو أبحرا سنخ ميجان أمديا نغد المعنى نغيك اللي سما يمديا زنيق بورن لنانين أحيانا مي كلو بيفاس نكوش مناس آتي كاند الوالدين يخفوغنيان إنين دا غيطيرني أحيانا والنا غورت اللي مسيان مقارير غالق قنديل تلا سغلان وكان يتما تفكير ثادينو تمرن ربي فلاس هانتا تدارو مزغ يتوكت لا ومزروي لا تزدايت نقري دولي كاني نختوجا واخا تقاتوجا يا جوجل من يدخاليسن خالد يدخاليسن تات يدخاليس يباد يدخاليسن جديد يدخاليسن جداد كله إماروتنان دزورانان دغيلي غدكولو نموتي دارسا خطنومزغ دارسا غومزغ تنقيفت تيميورين تمضفورين ليد العادات والتقاليد يقبرن دارسا غومزغ يتوكت نتلاسين يتوكت إداويانيان رغم أنه ورسجل غمايان ورتزميم غباش يميكا فقيس عقلق غي قايل لي التنينت تمغارين غي قراون كشم غماس نديك كشم التصوفي كشم غيا توقت نغد يتقوت يتغوسا اللي قوتن غلمسايل اللي تيلين غير المقارن دي قراون اللي سكرنت وكان اللي مسلان تغدر شكو تقنت الزواير تقنت دار غير اللي غاتيلين تيليموتيلين نتي تالواليين الأولياء دما يشبه دما يرواسن مايان دما يشبه ذلك غين ني غديوي غيا توقت نتغوسي وين لي منسفلي دغيا لبعض إداويا نتربى أرتنت تسجل يري غداون الزريغ يميك نتغوسي نزوند إميك تيغوري وين إداويا نتغوري وين زود ختي وفي خطة فكرت نكي 20 صفة لله تقاتين تحسد كله ولكن تا قرات جلايس نكيني تغير ولقصو مزغ بزاف 20 صفتيني لازمت نتي فهميان أوالدي الصلد انشك أوال نربوري رواس أوال نموحداتي تقتد ربما إلا ما ستيشجن غير المازغي صفة لله 20 صفة لله تفترق لي سني غادي حتى غادي تسمون بنادم أنا اللي نغد التركيز مع أي ليلة نغيلا الحزن هاد دمايا وريا السويس كان اللي غادو ربي يخفي الدكال شكون لنا تذكري من الأخبار نيغو فيه الدرس طون حضارة تعاود سيتا اللغات ديال دنان نغد اللحن يمين أيته الزمان يرضاتني تربي رونيا ورا ويرضات لا أنت رونيا ورا ويرضات لا أنت
فايدة نحضر يقليني زدي مقور مستناياش قرقيس نكين وشرع أيام حضر كاع مكان ريح باباس نتاني ساساف كنا ومغاوين واقس كين مكان ريح أيامك ساني كان مكان ريح يقدر ربي الموت قال يا راضي كيوان يبدل ميجال يمزل باباس اللي تقوت ورقة جنم الطونة تستي تكمل فايدة إنك يدو يكسي بابا سيدا فلاس إلا يغري مسؤول أنت تيدا فلاس ترى يزيدي محضر يقري ما سيدا فلاس لا يكسي بابا سيدا فلاس إلا ماستي قراية تداسي صمدال إنك الفايدة محضر يسيف في الكتب يغرا يوق الكتب إلى آخره. المهم زدتي حتى بو بكر نشد غير يعاون ملغ يكليس تبدا نتا تحسا تسقوط رحم ربي غار اللي خطمريتا غير هكا دار ستو غرا زفتي ذكريات لأن تفكرت قرت تبارك الله وراك الماط ديال 15 يوم هاد الدرس اللي درس الليل ملي غاسا ولختي جمعة غديس واخا تسليد ملي غازيد زايمي ما طايك ليا تفكرت شوف تعلط ما فلاس تفكرين فلسطينيين تعلط ليلا نغمس الإقليم تاع لودان ولا شقيت بها ربما نقرا ويدا ختلا وصنع وناكيزم نتا تناس يستفكرت تفكرين تفكرين ماشي يدراون تفكرت على دسنينان تفكرت على دسنينان أصلي على محمد يختني يهز العرش يهزك العظيم يهز العرش يهزك العظيم يهزك نعيا قليد قلديت. شوف التصوف متفكرين قليد كذا قليد تفكرت في تهليت النبي في النبي ايوا تلا دارت طيا كران تورمت كران تاع الوالد تلا غمست ربما نتا تهرتني الله يرحمه يوسف اللي سيدنا يوسف لا تلا كران الله يرحمه ربما إلا الضريح نصغمس يغور قصود أي خنون اللين تمكتيتينو ونداكيرانو انت سخر نداخ فلاس انت تقراو ما فلاس تينينت انك تموت تسيري انت تجارين وكان تخير انت رسالة درنت غير جمعان ديدز من بعد جاوب انت جمعان ديدز تعقل جاوب انت الوقت اللي غاس تسيري انت استين مظلمدن لالا رحمة مرقيه ولا نحي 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 إنك تعقلتنا هاتي فقيرين كيد نونتي الكيد شوف الكيد سورين تسكن بليستاش الهيد الأمازيغية هاتي فقيرين كيد نونتي واتي فقيرين كيد نونتي هاني وهانتي قمين وي وهاني وهانتي قمين وي هنلم ياضي هانتا قرتيلتي هنلم ياضي هانتا قرتيلتي ينامتي عيشة تقابلتي تريت نصباح اللي فات جود الأنوار يقولن وي هاختغيلات لا دارس يتوقت نتغاوسي وين يظنين اللي اسلم ديك اللي نبابارت نتتينين العسكر اللي غاس تلقى نظار بكري الربعينات الثلاثينات اللي غلا الوالد مس العسكر ورا اللي مسا يلي غمس نتارا المشات واللي زيزنين وريلي نتلواسائل الباهرة اللي وسماتين غد التنقل
أرست قناضر وخرج زرينا غراس زود ختي اللي مسلا أرتنت التنين لبعض نغويد لبعض يمداها زاير الشرق ساداتنا نقولوا حبيب الله لا ينسانا الموت ننساوها وما تنسانا وقنا شبتها كطرعانا خايل حسات تفقير تستنطع ربي سيس تفقير تتني العسكر يحسد تفقير السياست زايرين الشرق يا ساداتنا قولوا حبيب الله لا ينسانا الموت ننساوها وما تنسانا وحنا عشبتها كطرعانا زايرين إلى زاروا قدامهم سألوا الله المؤمنين إلى ذكروا ويشرفوا رسول الله يا محمد بورقية يا حجاجي لا مشيتو بالزربة مهلو عليا ونطوضو في بير زمزم ونصليو في بورقية يا حجاج بيت الله مريتو رسول الله ريناه في عرفة كيقرا كتاب الله سيد قول ميم دا غير دي ستينين ياك العسكرة وسيد الغازي يا سيدي على أجمالك ودينا حتى لمدينة محمد تما وخلينا يا توقت نتغاوسي وين أجنتا تنقيف تجلع وايد نصراد وشنو عشورة أجتينا تينا معشارة جاج يا توقت نتغاوسي وين تدايخ الوالدة ستي ولا ربي يصرحهم تاملان ربي في الله ساستمر ربي خطورتي نسيتوين غير كان الحاج أحمد بورحيم ولا كل بيت ماتنا يموت حتاهم دوك الأستاذ عبد الله بليض أقول يرحم ربي أفقان كل ماني غيلا أتي يمت تاملان ربي في الله ساتنين كل ربي خطورتي تنسن وكان يتما أتي غا الفيديو يدي غار ونغيكا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تاملان ربي في الله أكون كل الصبح ربي كل وليد وزنين صبرني يد تعزوني يد آسن أتنقل ربي ما يهرشن أسن السنف ربي ما يهرشن أتنقل الصبح ربي هنا يتما أغرسن غيان هنا يتما دو نيت أسيسم دو نيت غير دو أتي تديت تيزلا وزور هذا اللي التنين تيزلا وزور تيزلا يجي ليس التنين الحوز تيزلا نفوحينا ليس التنين يتوفلين داخ وكان هاتي أي كبنادم حتى تميضي وسكواس عاد تاسوت قرن هاتي لابد أيدو لابد وكان هذا غير السرف ربي أتي كليتيرنا يتما غمس نتسديتيرني ديم ديالتني يرني أيو زنون سرفتي